ثانيه واحده. حد فاكر مفهوم الالفا 1 ازاي؟ يعني ستريت بوند، يعني مثلا ده الشجره ودي نهايه من النهايات. ادي البوند اللي اسمها الفا 1 4 اهو. هل افك الرابطه الالفا 1 4 بميه؟ ممكن، بس ليها عيب. وسع الميه كده اتش 1 هيبقى فري جلوكوز. وماله فري جلوكوز؟ كده الليفر يطلع فري جلوكوز. ما المفروض يطلع فري جلوكوز فعلا ويمنع الفاستنج هايبو. ايوه بس هيبقى من غير ريجوليشن، من غير تحكم. غالبا انت الصايم جلوكوز بلازما قليل فهيخرج باي كونسنتريشن، فلو كبد ميه ده يطلع فري جلوكوز من غير ما تتحكم في الريت. والمصل تطلع فري جلوكوز، وده بقى غلط. المصل ما بتطلعش فري جلوكوز. المصل بتعمل جلايكوجينوليسيس عشان صايمه ولا بتلعب رياضه وعايزه طاقه؟ عايزه طاقه. فلازم الجلوكوز ينتظر جواها ويطلع طاقه جواها، ما يخرجش، ما تفكش بميه. كده المصل تهرب فري جلوكوز، ده المفروض ما يحصلش. والليفر يطلع جلوكوز من غير اي ريجوليشن. امال انا مش هفك بميه، ما انا هفك بايه؟ حد فاكر؟ فوسفيت. ليه فوسفيت؟ انزيم يدخل فوسفيت. وتوزع الفوسفيت ازاي؟ ولا حاجه. فوسفوريك اسيد، انتوا تقولوا عليه اي وبس، ان اورجانيك فوسفيت، بس ده رمزه الحقيقي H3PO4. وزعه زي الميه. هات الاتش دي هنا اهو، فوق الرابطه برضه. الاو اهي، ما تبقى اهو، ده فري جلوكوز ولا فوسفوريليتد؟ كده المصل ما تطلعش جلوكوز والليفر يقعد جواها لحد ما اخرجه انا بمزاجي باي ريجوليشن. هطلع جلوكوز 6 فوسفيت ولا 1؟ لان غصب عني بفك الفا 1 4 اكتب الكلام ده ازاي؟ افترض ان الجلاكشن فيه 1000 جلوكوز. جلوكوز تو ذا باور ان، يعني ان دي 1000. هتشيل واحده باضافه فوسفيت، يبقى اكتب كده هشيل واحده باضافه ان اورجانيك فوسفيت. هتطلع فري جلوكوز ولا فوسفوريليتد جلوكوز؟ هو 6 فوسفيت ولا 1؟ هكتبها. طلعت جلوكوز 1 فوسفيت. فاضل في ال1000 1000 ولا 999؟ يبقى جلوكوز تو ذا باور ان ماينس 1. واللي دخل فوسفيت فروم اي تي بي كاينيز. فروم اي تي بي، ده فروم اي تي بي ولا ان اورجانيك فوسفيت؟ يبقى كاينيز ولا ايه؟ فوسفوريليز. الانزيم ده اسمه جلايكوجين ايه؟ فوسفوريليز انزيم. الميوتيز ناقل الفوسفيت احوله الى جلوكوز 6 فوسفيت، وعند جلوكوز 6 فوسفيت اقول يا اما يا اما يا اما ايه؟ ايوه، اقول يا اما انا في الليفر يا اما انا في المصل. لو انا في الليفر يبقى عندي انزيم يخلع الفوسفيت واوصل لفري جلوكوز يتوزع. وده الانزيم اللي في الليفر اسمه جلوكوز 6 فوسفا. ده خلي بالك ده مش اخر خطوه في الجلايكوجينوليسيس بس، ده اخر خطوه في معكوس الجلايكوليسيس كمان. جلوكونيو ده بتاع المرض الجامد اللي بيعمل سيفير فاستنج هايبوجلاسيميا. لو باظ الانزيم ده اللي هو اسمه مونجركس ايه؟ ديزيز، ويحصل بقى الجلايكوجين يتراكم في الليفر والليفر يبوظ، واللاكتيك يتراكم في الدم، جلوكونيجينيسيس بايظه، لاكتيك اسيد يموت بسرعه. يبقى في الليفر جلوكوز 6 فوسفاتيز. امال في المصل اقول ايه؟ اقول there is no جلوكوز 6 فوسفاتيز. ما هو المصل بتعمل جلايكوجينوليسيس عشان صايمه ولا بتلعب رياضه وعايزه طاقه؟ يبقى ده يكمل طاقه، يعني يكمل حاجه اسمها ايه؟ جلايكوليسيس، رياضه. ولو هي انايروبيك ما تقولش 2 اي تي بي، اشمعنى تقول 3؟ تاني؟ فوتت اول خطوه بتاعت اول خساره، لان انت بادئ من فري جلوكوز ولا جلوكوز 6 فوسفيت. يعني مش مهم تعدي على الهكسوكاينيز ولا جلوكوكاينيز، يعني مش هتخسر اول اي تي بي عشان ده فوسفوريليتد يعني. يبقى تكسب 3 واحده اكتر عشان ما خسرتش الاي تي الاولانيه يعني. فتقول يا اما يبقى المصل ما فيهاش جلوكوز 6 فوسفا والليفر فيه جلوكوز 6 فوسفاتيز. كويس. ومين بيفك الالفا 1 6؟ دي برانشنج انزيم. مين بيفك الالفا 1 6؟ دي برانشنج انزيم. ومين البوند الاكتر؟ مين النظام الاهم اللي فك مين؟ الالفا 1 4 ريجلاج اللي هو اسمه ايه؟ لاكشن ايه؟ فوسفوريليز. تعالوا نعمل لهم ريجوليشن وناخد بريك بعديها. اهو نعمل ريجوليشن، اهو نعمل بريك ريجوليشن للاثنين.
ثانية واحدة. حد فاكر طريقة افتكرها ازاي دي؟ افتكرها الآتي يا سيدي. تكسير الجلايكوجين مفروض ليت فاستنج ولا ايرلي؟ وبعد كده جلوكونيجينيسيس. طب مين الطريقة السريعة والقوية؟ فوفيلنت. يبقى ادي طريقة ريجوليشن قلتها. يبقى طريقة الريجوليشن اوف جلايكوجين ميتابوليزم. واي سريعة وقوية اسمها ايه بقى؟ فوفيلنت موديفيكيشن اللي بتتحكم فيها الهرمونات. بس اكتر اسمها تو انزايمز. مين بتاع الجلايكوجينيسيس؟ ومين بتاع الجلايكوجينوليسيس؟ فوسفوريليز. جلايكوجين فوسفوريليز اللي فك الالفا 4 بوند فوسفيت. ومره اتكلم على الفاستنج، مره اتكلم على الويلفير ستيت. الاول على الصيام. مين هرمون الفاستنج؟ وهنا ما تجيبش سيره الكورتيزول. ده سؤال ام سي كيو. كورتيزول ملوش دعوه بالسايكليك ام بي والكوفيلنت موديفيكيشن. الكورتيزول بيخش بنفسه جوه الخليه ويشبك على الدي ان ايه، على الجينات. كل واحد له سبيسيفيك ريسبتور. لا، قبل ما تروح للريسبتور بتاعك في حته ام سي كيو ثانيه اللي انت سالت عليها في الاول. جلوكاجون ريسبتورز بريزنت ان ليفر نوت ان ماسل. ده ملوش دعوه بالماسل جلايكوجينوليسيس. لكن الريفرنس ريسبتور في كل حته. ليفر اند ماسل. سرعوا. الهرمونز الفاصل المفروض تعمل فوسفوريليشن. هات يمليني. هنشط بروتين تحت الريسبتور كان اسمه ايه؟ جي بروتين. جي بروتين ينشط انزيم تحت الممبرين كان اسمه ايه؟ اديناليك. وادينسايكليز يحاول ايه ام بي اي تي بي نيوكليوتايد الى ساكن ماسنجر اسمه سايكليك ام بي. والسايكل بي ينشط ايه؟ بروتين كاينيز ايه؟ معتمد على السايكليك ام بي. وده يعمل ايه في الانزيمز الميتابوليزم؟ يا ترى فوسفوريليشن هنا تساوي ستيميليشن ولا؟ وهنا برضه نفس الكلام. ستيميليشن ولا؟ طب احكم عليها ازاي؟ على حسب. ابص على الانزيم ولا تطوير بحاله؟ ده اوله كلمه جلوكوز. ده جلايكوجينيسيس. لكن ده بالعكس. ده اخره كلمه جلوكوز. ده جلايكوجينوليسيس. اسال سؤال. لما اوله كلمه جلوكوز يعني معناها ان انا صايم ولا واكل؟ ان انا اكلت جلوكوز وشغال بالتالي بالانسولين بالتي فوسفور. يبقى فوسفوريليشن تساوي انهبيشن. كل سنه وانت طيب. هنا بقى ده اخره جلوكوز. انت البنك يعمل لك جلوكوز بتبقى صايم جلوكوز قليل بتمنع الفاستنج هايبوغليسيميا. يبقى ده شغال في الصيام فعلا بالهرمونز الفاستنج باي فوسفور. ما هو الاثنين عكس بعض. ينفع اشغل الجلايكوجينيسيس والجلايكوجينوليسيس في نفس الوقت ويبقى تبقى دوره عبثيه. انا شغال واحد بطلت ايه؟ عكسه. مش كده؟ كان في كاينيز زياده في النص هنا. تعمل له فوسفوريليشن بالكاينيز المعتمد على السايكليك ام بي يبقى اكتف. حد فاكر الكاينيز الزياده اللي في النص كان له فايدتين؟ بيزود عدد الامبليفيكيشن. يعني ايه؟ هو ليه الانزيم شغال على انزيم شغال على انزيم؟ هل فيها ميزه معينه الحكايه دي؟ يعني كل انزيم بيستخدم اكتر من مره. ده مش مركب ايه بتحول لبي لسي. ده انزيم شغال على انزيم تاني. يعني ده لو شغلته 10 مرات ده انزيم يبقى 10 من ده بقى اكتف. ولو كل واحد من 10 اشتغل 10 مرات 100 من ده بقى اكتف. وال100 من ده لو كل واحد فك له 10 جلوكوز 1000 جلوكوز اتفكوا من 1 مولكول هرمون. فكيت 1000 جلوكوز. دي كان اسمها امبليفيكيشن ايه؟ كاسكيد. فلما بتزود انزيم بتزود الضربيه بتزود الامبليفيكيشن. كان له فايده ثانيه. كان الكاينيز الوسيط بيتنشط بحاجه ثانيه غير الفوسفوريليشن بتاعت الابنفرين. اي ام بي كالسيوم باين كمان بتنشطه اللي هو الوسيط بتاع مين؟ اثناء الماسل كونتراكشن. ايه الاشاره العصبيه اللي بتيجي؟ مفيش حاجه اسمها اسيتايل كولين. مش ده له ريسبتور وسكن ماسنجر يفتح الساركوبلازميك ريتيكولم فيطلع الكالسيوم في الساركوبلازم. اصلا كان له طريقتين للستيميوليشن. فوسفوريليشن اللي هي عن طريق السكن ماسنجر بتاع الابنفرين. وكالسيوم بايندينج برضه تعمل له اكتيفيشن اللي هو السكن ماسنجر بتاع ستايل كولين. اصبح في طريقتين للستيميوليشن للجلايكوجينوليسيس العضلات. واحده ابنفرين وواحده اسيتايل ايه؟ كولين. يعني زي اقول لك النمبر بتاع التربيات وكمان الناس وقت طريقتين الايه؟ الاستيميوليشن. امال مين عكس الكلام ده؟ ايوه اتفضل. كاسكيد علشان
مش مركب يتحول مركب، انزيم يشتغل على انزيم فينشط 10 من ده برضه انزيم كل واحد يشتغل 10 مرات، فال10 يشتغل 10 كل واحد من 10 يشتغل 10 مرات، 10 في 10 انشط 100 من التالت، وده انزيم برضه كل واحد يشتغل 10 مرات، 100 في 10 يشتغل 1000 مرات. يبقى هل مركب 1 مول بتحول 1 مول ل 1 ولا امبليفيكيشن؟ فدي الميزه بتاعت الخطوات انها انزيمز بتنشط بعض يحصل امبليفيكيشن. 1 مول في الهرمون هلاقي الريسبونس بتاعي ايه؟ كبير قوي. اشوف بس في كلمه واحده كده وناخد بريك. الانسولين في الويل فيت هيعمل فوسفوريليشن ولا دي؟ طب ازاي الانسولين يعمل دي فوسفوريليشن؟ انت قلت فوسفاتيز قلت ايه؟ انت كان عايز تقول لي وانا اسم السكن الماشي بتاع الانسولين بس تودينا في 60 داهيه كفايه كده بيشغل الفوسفاتيز. بس هقول لك ده السكن النشر اللي قبل ما اوصل للفوسفاتيز مش هو اقول ده ثانيه واحده بس الفوسفاتيز ده مش كافي، لازم اوقف الكاينيز ده، لازم اكسر له مين؟ السكر كام بي؟ ما هو الانسولين ينشط فوسفاتيز يخلق فوسفات ويوقف ده بيكسر. حد فاكر الاسم بتاع البوند الدائريه؟ سايكليك بوند فوسفودايستر. يبقى الانسولين بينشط انزيم بيكسرها فوسفوداي استريز. هو هتقولي سكن النشر بتاع الانسولين تاني قول. حاجه كويس. ثانية واحدة يبقى ويلفل ستيت هرمون اسمه ايه؟ انسولين. هنا بقى له ريسبتور في كل حتة. يعني ليفر قد ايه؟ ليفر قد ايه؟ ماسل. مش عايز افتكر السكند ماسنجر بتاعه معلش. في الاخر بقى ينشط انزيم اسمه ايه؟ ايركاف. لازم توقف البروتين كاينيز اللي كان معتمد على السايكليك. طب ازاي تكسر له السايكليك بوند بانزيم الانسولين بينشطه برضه اسمه ايه بقى؟ يبقى الانسولين بينشط كمان الفوسفودايستريز اللي بيكسر السايكليك بي يبقى النيوتين كاينيز. يبقى كده اكيد هتعمل فوسفوريليشن ولا دي فوسفوريليشن. نتيجة اللي عملته ده كله ده يؤدي الى ايه بقى؟ بس مين تساوي ستيميوليشن؟ مش دي جلايكوجينيسيس اولها جلوكوز معناها صايم ولا واكل؟ واكل. يبقى شغلت الانسولين فعلا بالدي فوسفو اولها جلوكوز يعني واكل. طب دي اخرها جلوكوز مش اولها جلايكوجينيسيس. تحصل امتى اللي اخرها جلوكوز دي؟ في الصيام بالهرمونز فاستنج باي فوسفوريليشن. يبقى دي فوسفوريليشن تساوي انهيبيشن. ما هو دول الاثنين عكس بعض عشان الاثنين في نفس الوقت. جلايكوجينيسيس جلايكوجينيسيس ولا تبقى دوره عبثيه؟ يبقى شغلت واحده بطلت الثانيه بس المره دي باي دي فوسفوريليشن. ناخد بريك. بعد بريك ان شاء الله هناخد فركتوز وجلاكتوز و اتش ام بي باثوي ان شاء الله باذن الله. هناخد بريك ربع ساعه.